وسن فاشو يعني دي شو يعني شو داروا شو يشد les nouveaux bacheliers يولينا كاك فكايت باش l'économie première année. اها واش la filière. alors سنين نبدا كي تنهار نبدا الصيف. يبان نو نقارن en français زي الصيف en arabe. après بغانا نخدم la section en français بالحق نسن. alors خدمنا les demandes الحالة كيف قوم مثلا وين الساقية خمن la casse ديالنا وكيف شو خمن؟ خمن la casse ظن département ديال l'économie الحالة. ومن بعد ماشي c'est les Kabyles كنت تيخدم لكن complot يسيس وين لان les enseignants n'est pas capable de parler français. يبحر شند شرا يسطايفيا واحد الباج شوية كيقرا نديرو نرى بالحالة انا شوية وسنة وندير بوساب كان انا نزل نخمم section français arabe تخسير زندرة تغرب. donc يعني كاد نغادر مسلاي كاسعد donc فين مزيان وفن راه la filière نسن يعني دي فكايت شي كاع نتنا نغارن دي سطيف mais bon دينا la filière finalement تواخذ يعني صغارين زينا استعرف ماشي السروميت اخطر voilà des problèmes. وثاني ثان من les résidences من تقشيشي شفنا les extras خمس des grands problèmes برو غادي كويس الساقي غادي كويس عارف فكايت يطرا des problèmes ديالنا. donc مقر الحالة donc مقر الحالة. un enseignant un grand enseignant ديالنا يخاضي يهضر دي سطايفي نيت ان هي تروح نغنى مع تمورت نفس مورتين ماشي تمورتنا تمورتنا. non يعني بحث زاد كي مسلاين تيكول كل يوم امشي الدار كل يوم شو اللي قرتي كل ما مبدا يعني يقر معنا يسينار يعني الميزان. l'un des magistrats n'est pas capable de parler français non arabe ou les diplômes non arabe. alors يعني الحاجة اسهل الحاجة زعما نفهم يعني ما لو انت نومي صغارين تعرف معنو يعني ساعات وكان سانسور mais ماشي دنير c'est pas une raison يعني ماشي يعني شنو دي سيغ مثلا mais يعني كل يوم دا مسلاي خاطر تواكي ثورك يعني ندنا يعني ولا كل يوم نمشي يهضر مازال ديفانا يعني c'est la réalité كاينين كاين ماشي première année ماشي هيك troisième. فيني تقرا في داوي سنصيف نغدي في كاع الليل خاطر كي في هذا يقرا troisième année اختار في première mais logique قرايتي زرير صاد الحق صاد الحق يعطيك الصحة صحيت يعني صحيت ان شاء الله نزل. ان شاء الله باو ان شاء الله يعني سومس لا يقينك ان شاء الله يعني نسل تسلن هذا فن حلي ونشتاقي هذا الصح تنقيتك ساعة نزال يعني فاشو يجبر الاولها. يعطيك الصحة سعادة فوسي ولينك تنمير في مسلاينك ان شاء الله هذا فن الحل يعني وسلاي.